السلام عليكم، محمد بغربي، مغربي plutôt. محمد بغربي، اولا كيفاش راك تحس في هاد؟ لا تحس روحك بلي اندمجت مع المجموعة في تربص تاع تونس هذا؟ الحمد لله يا ربي، ما كانش حاجة كبيره، ما كانش différence، normal. راني مع groupe bien à l'aise، groupe ولات فاميليا، كاين l'ambiance، كاين كلشي، الحمد لله راني غاية. محمد، كيفاش تشوف مكان التربص هذا تاع متواجد فيه؟ est-ce que جيتو مرة من قبل ولا اول مرة؟ كيفاش راك تشوف تسمى المرافق تاع الرياضية هنايا ولا؟ الحمد لله يا ربي، جيت انا تونس في 2 ans، كنت préparation مع l'ASP، ايوا كيما يقول لك. تعرف المكان؟ نعرف المكان، بصح ما نعرفش كيما هكا، parce que هذا حنا كنا déjà في سوسة وهنا في المورادي، presque les hôtels كاع ما يتشابهوش، كل اوتيل و الخاصية تاعو. محمد، شاركت اول مقابله وديه مع فريق مولودية الجزائر، كيفاش تقيم المردود تاعك ومردود المجموعة؟ الحمد لله يا ربي، كيما يقول لك واحد دار اللي عليه ولا شوية يبقى عند l'entraîneur. انا ما ديت لي عليا، l'entraîneur راه يشوف، والحمد لله المجموعة كانت مليحة كاع. كنا حنا دايرين في راسنا باش نلعبوا في ال gazon، رحنا لقينا terrain catastrophe، الحمد لله ما كانش blessés صح. محمد، تلقينا خبر باللي محمد ما يلعبش deux matchs contre عنابه و contre البرج، اكد هذا الخبر؟ Bien sûr، انا déjà كنت suspendu dernier match مع l'ASP contre سعيدة، وتفاهمت مع الرئيس عمر président، قلت له بلي زعما راني suspendu، est-ce que زعما كي دير في le cas تاعي؟ قال لي مرحبا بك، قال لي انا على بالي le cas تاعك وكاع. نظن باللي الادارة الادارة كانت عالمه بهذا الامر. نظن الادارة على بالها بهذا الموضوع. محمد، سؤال اخير باش ما نطولش عليك، كيف بعض الصحف تقول باللي مضيت 3 سنين وبعدهم يقول انت كنت صرحت بلي 24 شهر، est-ce que plutôt 30 شهر ولا 24 شهر؟ تاكيد.